پھر بھی صلوات پڑھیے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اپنی زبانوں کو پھر بھی صلوات سے معطر کر لیجئے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. روی عن جابر بن عبداللہ الانصاری عن فاطمۃ الزہراء بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال سمعت فاطمۃ قالت دخل علی برسول اللہ فی بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمۃ فقلت علیک السلام یا ابا. قال انی اجد فی بطنی ضعفا فقلت له اعوذ باللہ یا ابا من الضعف. فقال یا فاطمۃ ائتنی بالکساء الیمانی فغطینی بی فاتحت بالکساء الیمانی فغطیت بی وسرت انظر الیہ وجهه یطلع لو کان البدر فی لیلۃ تمامی وکمال. فما كانت إلا ساعة من بولد الحسن عليه السلام قد أقبل قال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني سمرة فؤادي. فقال لي يا أمه إني شمعت راية طيبة كأنها راية جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. وأقبل الحسن علیہ السلام ناول کے ساتھ قال السلام علیک یا جدہ. السلام علیک یا رسول اللہ. اتاذن لی ان ادخل معک تحت الکساء. قال علیک السلام یا ولدی ویا صاحب عزی قد اذنت لک. فدخل معه تحت الکساء. صلوات اللہم صلی علی محمد. فما كانت إلا ساعة من بولد الحسن حسین علیہ السلام قد أقبل قال السلام عليك يا أمه وقلت عليك السلام يا قرة عيني سمرة فؤادي. فقال لي يا أمه إني شمعت راية طيبة كأنها راية جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء.
فدان الحسین علیہ السلام ناول کے ساتھ کالا السلام علیکہ یا جدہ السلام علیکہ یا منکر اللہ اتاذن لی انا ادخل معکما تحت الکساء قال علیک السلام یا ولدی ویا شافع امتی قد اذنت لک فدخل معهما تحت الکساء صلوات اللہم صلی علی وَأَقْبَلَ عِنْدَ ذَلِكَ أَبُو الْحَسَنِ عَلِيُّ بْنُ أَبِي طَالِبٍ فَقَالَ السَّلَامُ عَلَيْكَ يَا بِنْتَ رَسُولِ اللَّهِ فَقُلْتُ عَلَيْكَ السَّلَامُ يَا أَبَا الْحَسَنِ وَيَا أَمِيرَ الْمُؤْمِنِينَ فقال يا فاطمة إني شمعت راية طيبة كان راية أخي وابن أمي رسول الله فقلت نعم وما والدك تحت الكساء وَأَقْبَلَ عَلِيُّ علیہ السلام ناول کے ساتھ قال السلام علیکہ یا رسول اللہ اتاذن لی ان اکون معکم تحت الکساء قال علیک السلام یا اخی یا وسیعی وخلیفتی وصاحب لوائی قد اذنت لک فدخل علی علیہ السلام تحت الکساء صلوات اللہم صلی علی ثم أتيت ناول الكساء قلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بزتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء صلوات اللهم صل على فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء اخذ برسول الله بطرف الكساء او ما بيد اليمنى الى السماء قال اللهم انا هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وخامتي واللهم لامي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم يحزنني ما يحزن أنا حربا لمن حربهم والسلما لمن سالمهم وعدوا لمن أداهم ومحبا لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم عذب عنهم رجسا وطهرهم تطهيرا صلوات اللهم فقال الله عز وجل يا ملائكتي يا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيا ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري
إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال من جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ قال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. صلوات پر فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله إنهم قد أذنت لك. فبدل من جبرائيل قال السلام عليك يا رسول الله. العلي لا يقرأ السلام ويغزق بالتحية والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مدية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. قد أذن لي أن أدخل معكم فلتأذن لي يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليك السلام يا أمينا وإلا إنه قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكساء. صلوات. فقال اليبين لا قد عليكم يقولوا بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صلوات اللهم صل على محمد. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوس هذا ذات الكساء من الفضل عند الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم يا علي والذي بعثني بلك نبيا وصفاني برسالة نجيا ما ذكر خبر هذا فيما فيلم مما في الأرض وفي زمن من شيئتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وغفت بهم الملائكة واستغفرت لهم أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وفاز عشيتنا رب الكعبة. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثانيا يا علي والذي بعثني بلك نبيا وصفاني برسالة نجيا ما ذكر خبر هذا فيما فيلم مما في الأرض وفي زمن من شيئتنا ومحبينا وفي ماموما إلا وفرج الله
ولا مغموما إلا وكشف له غمه ولا طالب حاجات إلا وقضى له حاجته قال علي عليه السلام ولا فزنا وسودنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة بالكعبة صلوات بار محمد وعلي بسم الله ماشاء